السلام عليكم. أزول فلاون معكم توجور الاي فواياج. اليوم نحكي لكم على الفيزا تاع لوكسمبورغ. يعني بزاف كتبوا لي وكذا، يعني واش نصحهم الفيزا تاع لوكسمبورغ صعيبه، ما عندناش لي ريلاسيون فيكو، ما عندنا حتى ريلاسيون معاهم، وبلاد صغيره ما كاش ريبريزونطاسيون هنايا اكسيتيرا. شغل الفيزا تاعها صعيبه، ولا حطيت في لوكسمبورغ معناتها يكون عندك ان تري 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 بون دوسي، خاص راح يتريتيوه مليح سوا ديجا هكذا. خاوتي انا ما ننصحكمش تحطوا فيها، وكاينين بالك جابوها ولا ماشي مشكل. المهم انايا ماعيش يعني فيزا اللي كليكيو هنايا فيزا، هاوليك خرجتنا فيزا لوكسمبورغ الجيري. فيكوت ما حوست عليها ديجا من قبل. ندخلوا راكو تشوفوها حكمتها تي ال اس كونتاكت ديجا. حاجه الاولى هي تحط في تي ال اس كونتاكت بلجيك، خاطش كاين ما عندهمش ريبريزونطوس هنا صادر بلجيك، راه تريتي لي دوموند تاعهم هكذا. نعمروا الفورمولير اون لين فيزا اون ويب في او دبليو في. هذاك حضرت ديجا عليه هذيك الخطره تاع بلجيك، سمحوا لي غلط، سيتادير هذا هو، خاطش انا جي با بيان بريباري هذه هي. والله غير ما نكذبش عليك، كيفاش تلفت لي ما على باليش، ما عليناش. هنايا كري نوفو اوتيليزاتور نو برينو لو نو هنايا، الايميل تكونفيرمي الايميل ودير الكاباتشا وتونجستري، يبعثولك ان ايميل دو كونفيرماسيون، كليكي عليه وخير المود باس. سي بون انا عندي هاد لي تروك. باش ما نطولش عليكم ندخل ديريكت، باش ما يخرجونا على لي فيديو بزاف شويه مطولين، تما باش ما نطولوش ان شاء الله عليكم. هكذا ديروا المود باس تاعنا، انجستري سو كونيكتي باردون. سي بون انا دخلنا ليها كري هنا نوفيل دوموند. هنايا تخيل كور سيجور تاكسبتي سوا ديزو لي كونديسيون اكسيتيرا، كليكي هنايا ابروفي. سي بون هنايا تبدا تعمر الفورمولير تاعك، راح يخرجك افيك كود بار اكسيتيرا. هذا هو النيميرو تاعك، نيميرو انترنت فيو هذا اللي هضرنا عليه، فيزا اون ويب. هذا اللي راح تكوبيه كي تعمر في تي ال اس تكونتاكت باش تحكموا رونديفو تحطو. هذا واش كاين لا ديرنيير فوا اللي غلطت فيها، خاطش انا جي با بيان بريباري هكذا. با انكور ديسپونيبل. لو ستاتيو هنايا سي نوفو. شنو لونغاج بور دي ديسيزيون حط فرونسي. البي هنايا سي الجيري، تي ال اس الجي. انا ما نهضرش عليهم هنا. تحت نون دو فامي، نون دو ليسونس لي جون في، برينون تاعك، لا دات دو نيسونس تاعك تاع الزايد، لو ليو، لو بيي، ناسيوناليتي دوكا، سكس فيمينا ولا ماسكولين، ليتا سيفيل ماري ولا سيليباتير، نيميرو ديدونتيفيكاسيون ناسيونال، هذاك النيميرو اللي يكون تحت لاباج تاعك في لا فوتو في الباسبور. دوكيمون دو فواياج عندك هنايا باسبور اوردينير هكذا، اوردينير باسبور، نيميرو تاعك تاش خرج تاش مات، وين ديليفريوه، واش نبيي اللي عطاتهولك. حاجه بسيطه يا اخوان. لادريس تاعك بي قلنا سي الجيري، نيميرو التليفون بدا، لا بروفيسيون تاعك واش راك دير، ارتيست، شومور، كوميرسون، امبلواي اكسيتيرا، وتحط لي كوردوني ابري تاع لونتربريز وين راك تخدم. تيب دو فيزا دوموندي قلنا كور سيجور. انفورماسيون سوبليمونتير ماشي اوبليغاتوار. لي تا مومبر راك رايح هنا اللي تكليكي لوكسمبورغ، اللي راهم رايحين بلجيك يكليكيو بلجيك. هذا واش كاين لا ديفيرونس في بيناتهم. راك رايح هنايا تحت ثاني لوكسمبورغ، اونطري مولتيبل، اسمو اوتيل ولا شي ان بيرسون اللي بعثك ايبرجمون، حط هنايا اوتيل ولا بعثك ان بيرسون، حط بيرسون باش تحط له النود فامي تاعو اكسيتيرا، زعما لا فامي تاعك اكسيتيرا. اورغانيزاسيون انفيتونت هذه سدادر اللي رايح بور ايكول ولا ما باليش انا يحطها، سينو ما يحطهاش، خاطر ني با اوبليغاتوار. هكذا طوف هنايا وتسوفغاردي، يخرج لك الفورمولير تامبريميها في كود بار وفاريه. دونك حنايا هنايا في التيرس واش نديرو، خاطش عندي كونط ديجا ولا فيريفيتو شغل ولا شفيتو، خاطش درنا ديجا هنايا. نعاود ندخلو شنو نكوبيو لو اف اي او هذاك الويب، صدر فيزا اون ويب، هذاك لو نيميرو دي نوتيفيكاسيون بلي رانا حطينا بور دوموند لوكسمبورغ سيتو. يعني فيزا تاعها انا يا اخوان ما نصحكش عليهم، ما نصحكمش عليها. مي فيكو دوموندي راح نوري لكم لا بروسيدور ان شاء الله. ما يكونش الفيديو راح ما نطولوش عليكم في الفيديو، خاطش وثاني شغل ماذا بينا لي كليون تاعنا ولا لي فان هذو يشوفوا مليح لو فيديو. راني شغل راني ندير اون ديتاي
شغل يشوف غير كل تيتر يعيط لي في التليفون تاع لوكسمبورغ مليحه كيفاش ندير، الوغ كو الفيديو راني نكسبليكي يا اخي، شوف الفيديو تفهم نورمال، ماهيش حاجه. كليكي هنايا فيكو حنا عندنا لو كونت، سينو حنا تكري انت اوريجيستري وتكونفيرمي اكسيتيرا، كري ان دوسي. هنايا قلنا وراك رايحه كورسيجو لوكسمبورغ فاميلي اكسيتيرا، حنا قلنا كريو توري بور توريزم سيجور توريستيك كونفيرميو. هنايا هاولك في او دبليو في، هذا تسمى فيزا اون ويب ريفيرونس. هنا راني كوليتها كيما هذيك الخطا، سمحوا لي غلط سي ما فوت يعني، ما نورمال انا نستعرف شغل عندي بزاف ما درتش تاع بلجيكا، هذه اللي تلفت لي في الفي او دبليو في هذا نورمال، حنا ما نحشبوا والو، غلط. هنايا نحط النو برينو تاعك، لا دات دو نيسونس باش تحكم هذا لو رونديفو يا اخوان، هكذا باش ما نغلطوش. نخربش برك اوردينار، تحط نيميرو جوست باسبور تاعك في با تغلط، سينو راح تولي ما يخلوكش ديبوزي يقولك ماشي نتا. الدات ديليفيرونس وقت كيفاش يموت لو باسبور، هكذا نيميرو التليفون تاعك. سيرفيس ليفريزون نو ما نسحقش هنايا، دير نو و سوفغاردي وفاري هكذا باش يعطيك لا فاليداسيون وتروح ديريكت تحكم لو رونديفو تاعك سواء في بلجيك سواء. و ميم طون نزوركم اليوم رانا في لو 20، حنا نشوفوا اش كاين لي رونديفو لبلجيك ولا لوكسمبورغ ولا لا. سي بون انا هنايا جو كونفيرمي. سي بون انا اجي واش به هذا لوط ادريس ايميل و باسفون لو دو كرياسيون، علاش ديكونيكتا، ما على باليش علاش ديكونيكتا الوغ كو جي با ديكونيكتي. سمحوا لي نعاود ندخل. راني نشوفك شغل راني ندير لكم، الله يصدق مانيش نبريباري روحي ولا نزوق عليكم ولا هاكا تشوفوا واش كاين او يبان. علاش دركا ما فهمتش علاش ها مليك خرجونا لي دات نوفمبر ولاش ماكاش، ستادير لي راهم يقولوا لك لي رونديفو ديسپونيبل، انا نعيطوا لي نهار الخميس قال لك رانا حكمنا راهم لي بيرا وراه كذا، فهمت انايا راه كليكي عليها ما يعطيهالكش معناتها ني با ديسپونيبل، ستادير لوكا ديسپونيبل تكون كليكابل، تكون شويه بالفير هكذا تكليكي عليها وفاريه. راكو تشوفوا لي رونديفو ما كاش، معليش دوك نعاود الخلاصه تاع القول. فيزا لوكسمبورغ بور لي زالجيريان هي فيزا صعيبه، هذه اولتها تحط في التي ال اس كونتاكت تاع بلجيك، صدر بلجيك اللي تريتي لهم لي دوسي فيكو ما عندهمش هنايا اون ريبريزونطاسيون تاعهم دبلوماتيك تاعهم، هكذا ما عندناش لي ريلاسيون معاهم بزاف. تعمر لو فورمولير تاعك فيزا اون ويب، تسمى تخير هنايا لوكسمبورغ اكسيتيرا باش يخرج لك ان كود هنايا نيميرو هذا في او دبليو في هنايا باش تحكم به رونديفو ابري، هكذا كي تحكم لو رونديفو واش يبقى لك يا اخوان؟ تبقى لك لو دوسي. واش من الدوسي؟ الدوسي هضرنا عليه بمليار خطره، دوك نعاود لكم الدوسي وشنو هو. هاي هنايا فيزي توريستيك ولا فاميليال، فواياج بور توريزم، او يفتح لك الدوسي اللي راح تديه. هذا هو الدوسي كاع الشنقل، هضرنا ديجا في لي فيديو تاعنا من قبل في لاشين تاعنا، اللي يحبوا اللي يشوفهم ماشي مشكل، راه يعني اون ديتاي. ها هو الفورمولير اللي عمرناه قلنا في السيت هذا فيزا اون ويب، دو فوتو، باسبور، فوتوكوبي تاع تاع الباسبور، جوستيفيكاتيف لا سيتياسيون فاميليال صدر ولا ماري فيش فاميليال، واقت دو نيسونس ولا سيرتيفيكات نود ماري. صدر هنايا اللي راه ماش ماري يحط نورمال لاك دو نيسونس يتقبل، خاطر فيك حنا نحاولنا هذاك فيش انديفيدوال في لاميريك اكسيتيرا. لي مينور اسيرونس دو فواياج، هذا اللي خاطيتنا اللي ماش الجيريان. لوبجي دو فواياج ريزيرفاسيون دوتيل هكذا، بروف ديبيرجمون سواء اتيستاسيون ديبيرجمون ولا رايح ليبيرجمون ولا قلنا ريزيرفاسيون دوتيل. هنايا لازم لك ان كونت بانكير لي 3 ديرنيي موا، ولا راه صالير يصادر وين راح يدخل الصالير تاعو، سالاري اتيستاسيون طرافاي لافيلياسيون لا كناس، ولي بيلتان صالير لي 3 ديرنيي موا، اسمها لي فيش دو باي لي ديرنيي دو موا. كوميرسون ريجيست كوميرس كازونوس سي 20، فلاح اتيستاسيون اكسبلواتاسيون اغريكول، لا كارت تاع الفلاحه ميزاجور كازونوس، والديرنيير ديكلاراسيون انويل بروفيسيون اورغانيزي اورد بروفيسيونيل اتيستاسيون دو لورد بروفيسيونيل ستادير كيما لي زافوكا لي ميدسان اكسيتيرا، ولا كازونوس تاعو نوتير اتيستاسيون دانستالاسيون و افيلياسيون تاعو لا كازونوس، اونيفرسيتي ريشيرشور في لونيفرسيتي تما خدام في لونيفرسيتي الشيخ ولا
اتيستاسيون طرافاي ولا كناس تاعو، جورناليست اكسيتيرا اكساك شغل هادو راهم ديطايين شويه بارابور لفرنسا اكسيتيرا. روتريتي اتيستاسيون دو ريتريت، و ايتوديون لا كارت ايتوديون لا سيرتيفيكات سكولارتي و اسمو لي ريسورس تاع لي بارون تاوعو. سون زومبلوا قلنا لازم يكون واحد حاجه على اسمه، تكون كشما لوكال كشما فيلا الله اكسيتيرا، ويجوستيفي افيك ان كونت بونكير تاعو ولا سيرتيفيكات مارياج اكسيتيرا. هذا هو الفيزا لوكسمبورغ. هي الفيزا شنغل اون جينيرال سي كيف كيف يا اخوان هكذا. راني هضرت لكم اليوم على الفيزا لوكسمبورغ لي زالجيريان او بيان اون ديتاي. وكاش ما كاين خصينا ولا كاش ما نسيت حاجه ولا ما بايش انا، كتبوا لنا كومونتير يا اخي، مرحبا نعاودوا لها ماشي مشكل هكذا خوتي. وما تنساوش ديروا لنا جيم في الفيديو وتبارطاجيو، ما بايش علاش ما راكوش بحال تبارطاجيو بزاف لي فيديو الوغ كو رانا نهضروا باش نستفادوا كاع. كاين هنا اللي عندهم اكسبيريونس خير منا يقول لنا يا خويا علاش الحسد هكذا. هيا السلام عليكم.